بسم الله ونصلوا على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ونبداو الجولة تاع اليوم بهذه الاطلاله اللي ما شاء الله مع هذا الغروب تاع الشمس اللي بارطاجيته مع الحباب والعزاز على قلبي. السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله كاع تكونوا بخير وتكونوا غاية وانتم تفرجوا في هذا الفيديو. هاكو تشوفوا هنايا رانا في الطريق تاع ال jardin تاع بيلفيو، الطريق هذه اللي طلع العقيد لطفي، اللي طلع كاناستيل، اللي طلع فيرنونفيل. خلينا العقيد الفوقه و l'hôtel تاع ميريديان الفوقه، هاي هذه la salle des fêtes تاع مونو ولا كاين اللي يقولها دار الضياف. رانا هنايا في ال jardin تاع بيلفيو، ما شاء الله شوفوا لي الاطلاله ترد الروح. وهذيك الطريق اللي وريتها لكم تاع ال jardin تاع بيلفي، بالنسبة اللي بغاو يروحوا في البوس، عندكم ال bus ال P1 يدير l'arrêt حداها، كيما عندكم ال bus ال C تاني يدير l'arrêt حداها. bus C يجي من جديدة terminus تاعه كاناستيل، وال bus ال P1 يجي من centre-ville تاني terminus تاعه في عند جامعه تاع بالقايد. كنت درت لكم سبع اراء، قلت لكم الا ندير لكم جولة في الخيمات هادو نتاع اللي راهم دايرينهم في ال jardin. بزاف كاع قلتوا لي واه ديري لنا، شفت الاغلبية كاع قالوا لي واه، اما لا درت لكم هاد الجولة. المهم غادي نبدا لكم اليوم بهاد الخيمة تاع افيسوان اللي كانوا في قصر المعارض تاع مدي جديدة. راكم تشوفوا هنايا تلقوا هاد البحيرة في الوسط نتاع بيلفيو، جاية عند الباب الوسطانيه، تمشوا غير en face ليها تلقوا هاد الخيمة تاع افيسوان. خليكم مع الشرح تاع هنايا عند افيسوان. مرحبا بك معنا. الله يسلمك. donc هنا عندك la gamme تاع l'aloe vera، كيما كي تشوفي هكا le gel nettoyant. عندنا تاني le gommage تاعها à base d'aloe vera، c'est un gommage hydratant éclaircissant la peau en même temps nettoyant. عندك la crème، c'est une crème éclaircissante تقلع les taches، les cernes، les rides، en même temps un écran total فيها 60 SPF. toujours les prix غير كيما كنا في la foire. les mêmes prix ما يتبدلوش. عندك la crème استعملتيها في la journée écran، هاي تبروتيجي لك وجهك من الشمس. ما خرجتيش بها في الدار، كريم معالج لك مدام، تعالج لك les problèmes de peau اللي عندك. زيد عندنا le شحال راهم الواحد حقا؟ 50. عندك deux produits à 1000 دينار، le troisième offert gratuit. عندك le masque، هاد le masque يقلل لك شوية من les pores، يبلعهم شوية، en même temps anti-points noirs. anti-points noirs. voilà، وعندنا même l'aloe vera. gel aloe vera. gel d'aloe vera bio naturel. هنا عندنا la gamme تاع اكليل الجبل. la gamme تاع اكليل الجبل كان عليها مردود بزاف. داو بزاف، داوها عليهم، داوها من عندي وشكروا فيها بالبزاف. mais فاش فيها زيادة على miel، هذه فيها زيادة على miel، c'est que فيها النعناع. كما نعرفوا اكليل الجبل فيه فوائد بزاف، يحبس التساقط، يقوي الشعر. شوالا حنا ال produit تاعنا زيادة فيه النعناع. نعناع. النعناع علاه؟ باش يقلل من الشيب. كما نعرفوا اكليل الجبل عنده فوائد شوالا عنده اضرار، تما des fois يهيج الشيب عند شي ناس. donc عندنا النعناع، النعناع شي يدير؟ يحبس لك، يقلل لك من الشيب، en même temps اكليل الجبل يداوي لك في شعرك. عندنا دخلتنا تاني la nouvelle gamme تاع لوبان داكر بها بالزيت تاعها. la gamme فيها la crème éclaircissante، فيها تبييض فوري en même temps مضادة للتجاعيد، anti-rides. وعندنا الزيت تاعها تاني استعمال للشعر وال visage. La gamme تاني تاع la bave d'escargot كيما اللي كان. جيل غير كيما تاع ال aloe vera. la même chose اللي كانت عندنا في la foire عاود هنايا فيها le gel hydratant، فيه الكولاجين. هذا ثاني ديال 50000. 50000، toujours 50000. فيها الكولاجين و la bave d'escargot. عندنا le gommage تاعه ثاني، فيه la crème وفيه le masque ثاني. Les produits ما كاع la gamme راها عندكم حاضره disponible. Toujours les produits تاعنا disponibles. و la même gamme ثاني. حليب الماعز. حليب الماعز، واه، حليب الماعز ثاني عندنا le masque، le gommage، le gel nettoyant، la crème tous les jours. La même gamme كيما اللي كانت الاولى عندنا هنا. هذا ما ورد. هذا ما ورد، عندنا trois différentes، عندنا بنيله زرقاء، عندنا مسك طهارة، وعندنا bio. Jamais شفت ما ورد تاع كيفاه ما ورد وزايدين له نيله. كاين اللي زايدين له نيله زرقاء pour éclaircir la peau، éclaircissant. En même temps هذا démaquillant. واه، démaquillant، ما ورد démaquillant. Parce que كاين اللي عندهم l'allergie les démaquillants. تما هو شي يدير؟ هو من نهار يديماكي لك ومن يعالج لك la peau تاعك. عندنا le café vert ثاني، un café vert minceur و en même temps coupe-faim. يحبس الشهية. يحبس لك الشهية. مليحة. تما تستعمليه في الليل، منها غادي ينقصك والغدوه من داك ما يكونش عندك l'envie باش تاكلي، genre ينقص لك l'appétit. كيما هذا شحال يدير؟ 1000 دينار. 1000 دينار. 1000 دينار. 100. وعندنا la gamme تاع اميره العرب. هذه شابه اختلفت شميتها ما شاء الله. طب عندكم غير في اميره العرب هذا ما كان؟ عندنا في اميره العرب، عندنا المخمريه تاعها و le lait de corps، هادو في زوج en prix promo، كنا نبيعوهم 350، انا دايرينهم 250. 250، يعطيك الصحه. Bon، نبدا لكم الاولى بهذه اول خيمة هنايا، كيما راكم تشوفوا هنا في ال jardin تاع بيلفي، وهنا قال لكم الاخ بلي غادي يبلعوا حتى القريبة الدخلة تاع القرايه. هما لهنايا عندهم tout ce qui est traditionnel، الطين، الصوالح، على بالي بلي كاع نبغوا هاد الصوالح. دوك نشوفوا الاخ يجي. شحال هادو؟ 20 mille. هادي تاع الاخر، هذيك تاع القمح، صح؟ هادي ديكور. ماشي ديكور، تقدر ديري بها. اه صح، même زعما les zip، صح. الله يبارك، ما شاء الله. شحال دارت هكا الصغيره؟ صغيرة 25، الكبيرة 50. كبيرة 50. هاي لا عنده تاني، ما شاء الله، عنده les modèles تاني هكا تاع الطباسه والغرافه، ما شاء الله شابين. كيما هكا الغرافه شحال؟ طباسه؟ 15. والغرافه تاني 15. وهكا les soupières؟ هكا les soupières 55. هذا مشي normalement تاع زفيطي نيشان، هذا 220 mille. وهذا هكا اللي جاي فيه كي هكا dessin هذا تاع قبايل؟ هذيك 110. هادو كاع لوح اللي راهم هنايا ولا صغير هكا؟ صغير 80000. 80000، يعطيك الصحة. والطواجن هكا تاع الخبز؟ الطواجن تاع الخبز هذا ماشي تاع الخبز، تاع حماس. اه صح، كيف ما فهمتش. يديروا فيها تاع حماس، يشوفوا فيها. اه، يشوفوا في الحماس، صاي الجوا الحار واه. باش ما يتوسخش. صاي. وهذاك شحال؟ 50 mille. وهذا تاع الخبز؟ اه، هذا تاع الخبز. كيما هكا خويا تاع الخبز؟ كيما هذا ب 60 mille. واه. 50 mille. 50 mille. كيما هكا تاع اللبن هكا ولا الغرف الكبير؟ هذا 10 mille، 25. 10 mille، وعندكم الكبير راه 25 mille. كبير ما شاء الله شباب. وهادو هكا خويا؟ هادو اللي يديروا فيه الكراتان وكاع. هذا تاع البلاعوه. 25، هذاك 20 mille. واه. 15 mille. 15 mille. وهكا هذا اللي جاي كي طاجين، وهذه القدرة اللي طيبوا فيها ولا؟ كاين الكبيرة 95، صغيرة 95، كبيرة 120. هذه اللي طيبوا فيها؟ يطيبوا، لا، هذه ما يطيبوش فيها، هذا غير يحطوا داخل الشوربة وكاع. هذوك اللي يطيبوا فيها. Normalement هذه اللي جاي نص marron نص clair. صاي. يطيبوا فيه. وكيما هذا الطاجين يطيبوا فيه؟ اه، يطيبوا فيه. هادو هكا شحال داروا؟ هذاك 200، هذا 140. 200. والكبير كاع هذا اللي راه تبان ال couvert تاعه كبير؟ 280. 280. وهادو هنايا normalement هذا اللي طيبوا فيه، اللي يجي فيه ثقبه صغيرة من فوق. اللي يجي فيه ثقبه من فوق يطيب normal. اه، تما اللي كيما هذا لا، اللي ما يجيش فيه. وهكا القدرة خويا شحال؟ هكا القدرة ça dépend، كاين الكبيرة 250، الصغيرة شوية 220. الصغيرة 220. وهادو الصغار هادو هما اللي قلنا يطيبوا فيهم. هادوك يطيبوا فيهم. هادو شحال خويا؟ هادو 95. 95000. وهادو هنايا des boîtes à bijoux هادو؟ هذاك 50 mille. اه، تاع مجوهرات كيما نقولوا. هذاك يحطوه في البيرو. ايه، تاع ستيلويات. وهذا كي شغل coffre بالمفتاح، هذا هكا شحال؟ 95. 95. هادي يديروا فيها الماء ولا ديكور ولا هاد القله؟ يديروا فيها الماء normal. شحال دارت هادي؟ هادي 250. 250. يعني يجي مع support. هادي تاعش؟ اه صح، cendrier traditionnel. هادي هنايا شغل تاع حلوة حلقومه، هادي شحال دارت هكا؟ هذيك 50 mille. ما شاء الله. هكا اخويا 30، ما شاء الله، tradition شابين تاع البلاد. والطاجين خويا هكا؟ ثاني هاد عندكم هاد الخيمة ثاني راه عندها ثاني tout ce qui est traditionnel، عندها هكا les robes هكا kabyles، كاع les modèles كاين. هكا ثاني نتاع الصغار هاهما. كيما هكا خويا هاد les robes هكا traditionnelles، هادو les robes kabyles شحال؟ 150. كاع تاع الصغار 150. مالا les robes تاع قبايل راهم 150 mille. وكيما هكا خويا هاد الموديل هذاك 280. هذا من 12 14 عام. كيما هكا خويا هاد الموديل هذا تاع الدار 80,000. ومن اخويا تاع الكبار كاين 380 320 280. المهم كاين الموديل تاع قلت لكم، كاين موديل تاع 280، كاين تاع 320، وكاين تاع 380,000. ها معنا حابكم الشمس راه ضربت لي في وجهي، شغل الشمس صايب بدات تهود راه ضربت لي direct في وجهي. الغروب راه جاينين يشاف ال visage. وهادو هنا خويا تكون هاد الموديل هنايا 320. هادو ثاني هنا كاع 320 mille. هادو هنايا 250، هادو هنا 250. كيما هاد الموديل هكا هذاك 220، هذا 220 mille. وثاني راك داير هنا تكتب فاش تكتب الاسماوات في ال bracelet هكا. ال bracelet هادو كاع فيهم البلاكه كاع نكتبو فيهم. كيما هكا تاع هادو تاع الشاشره شحال؟ هذاك 38. وهكا تاع jeune fille 25. 25 mille. même ثاني السناسل تكتب فيهم. المهم هادو هنايا كاع يكتب فيهم الاسماوات. ثاني نروحوا للخيمه واحدة اخرى. هذا ثاني راهم عنده les accessoires ثاني ما شاء الله. هما راه عنده les accessoires شابين، ثاني عنده les parures. دوك نشوفوا كاع les prix تاعو 20 mille. عندكم هادو هنايا هاد les gourmettes هنايا كاع راهم 20 mille. هما لا كاين الموديل اللي يجي فيه لويزا، les couleurs تاعهم ما شاء الله. انا عجبتني هاد la couleur. كاين هكا ثاني في هاد الموديل، كاين هكا هاد الموديل les vraies pierres هادو صح. هادو هما لا des vraies pierres، راه كاتب لكم كل حاجة تاعش. هما لا وهادو خويا هنايا هادو كاين مخدومة بالجوهر، كاين بال pierre، كاين بالمرجان. كاين 150، كاين 100. 100 mille بصح كيما نقولوا vrai vrai. كاين 100 mille، كاين 150. المهم قال لك كاين مخدومة بالجوهر، كاين مخدومة بال pierre، وهذه ثاني جاية 600% ما تحولش. بالنحاس، هادو ما كامل نحاس من المنخار والمخدات. هادو كاع نحاس ما شاء الله. هاد ال bracelet كيما هكا تاع خويا نحاس شحال؟ كاين يدو من 350 حتى 550، 350 حتى 550 صح. ال bracelet ب les bagues ديالو واه مالا كامل مخدوم بالنحاس و les pierres ما شاء الله. وكيما هادو سناسل هنايا خويا، هادو سناسل ب les pierres واه. كاين هادو تاني، هادو خويا شحال؟ هادو هما الرقاق، هادو يديروا 200,000 و 200,000. وكاين هادو الرقاق، رقاق 120، رقاق 120. ومن هادوما gourmettes بالجوهر بالمرجان. ال gourmettes بالجوهر ومرجان ما شاء الله. بالقاصي ما زعما ما تخافش منها تحول ولا تصدى ولا قاصي inoxydable ماشي plaqué or. ما شاء الله مليحة مليحة. شحال خويا هكا كيما تاع الجوهر؟ تاع الجوهر يبدا ال bracelet تاعو كان من 150 حتى 250 صح. السلسلة تبدا عليكم السلام من 200 لحتى 400. ايه ما شاء الله. بس ما جاي نجيبوا اللؤلؤ ان شاء الله، لو الصافي على الجوهر اللؤلؤ ان شاء الله ان شاء الله. وكيما خويا الخواتم هنايا هادوما 30 mille كامل. كاع 30 صح. هما هنايا كاع راهم 30 mille. ومنا نخلط لهم احنا هنا السلاسل بال gourmettes. وهادو كيما هاد المناقيش هنايا هادو 50,000. كاين هكذا بال pierre 50، هذا بشي بسخاب هنايا oui العدنه تاع العنبر. كاين هكذا بالجوهر واه وبال nacre. صدف يديروا 50,000 كيف كيف. ما شاء الله. كاين هنا بال pierres نخلطهم بالخمسات وعنقود العنب. ما شاء الله. هذه ثاني حجره هذه ما شاء الله. كان هكذا وكان هكذا يخلط. non fantaisie 25. كاين منها بالجوهر الخشين. ايه ما شاء الله. بال pierres كاين صغار. كاين منها واه نخدموا الموديلات هذه بالفضه. ايه بالفضه هادو صحة ما شاء الله. كان باللاصي وكان بالفضه. وكيما هادو خويا هنا هادو normal. هادو هنا صح قلت لي normal هادو. لا ماشي normal، هذا كامل هذا بالمرجان، هذا بالجوهر، هذا بال pierre. بالمرجان زعما نقولوا حاجة خفيفة فيهم. voilà هادو gourmette كامل. هادو شحال يديروا؟ هنا هذا كان يديروا 100 وكان يديروا 120. 120 والسناسل؟ السلاسل كان يديروا 120 وكان يديروا 150 وكان يدير 180 تاع الجوهر. جوهر 180 ما شاء الله. ها معنا. خذي لك دوره الداخل. هادو هكا شحال؟ هادو يديروا 550. هادو 550. المهم هادو حاجة حره، شوفوا ما شاء الله. تحت ال pierre حره مخدومة. هادي حره. هاد ال bleu هادي يموت عليها هاد ال pierre. عندك ثاني الزروف. وهذا زروف شحال؟ 120. 120 اللي بوك. كان بارورات الجوهر في الاخر كامل complet كولي براسلي اللي بوك. هادو اللي هنايا؟ من الرقيق للخشين. هادو هكا شحال؟ كان يدير 450، كان يدير 550، كان جوهر صح. كان 700 على الهواء الصافي. شغل جوهر بلمسه عصرية. الله يبارك ما شاء الله. والسبح اللي تحت هذول مخدوم بال pierre. هادو السبحات. السبحات برك بال pierre. ايه ما شاء الله. كيما السبحات شحال؟ كان رقيقه دير 300,000 والخشيه دير 400,000. المهم هما لا هادو هما لا شغل design تاعها ولا هو يخدمهم. هادو مخدومين جديد، هادو من العطبله مازال ما استلمتش. هادو هادو هما راهم خدمهم جدد ما شاء الله. هادو هكا شحال خويا؟ هاد les parures صح. pierre بالجوهر l'améthyste يعيطوا واه هادي الجوهر. كيما les parures هكا كاع شحال هكا زعما يديروا؟ كان اللي يبدو من 300 واه حتى 850 900. نقولوا حاجة نفيسة اللي مخدومة بها. oui لانه كامل بالجوهر وال pierre او بالنحاس كيما هذه كامل نحاس. ايه ما شاء الله نحاس مليحة. اصلا النحاس هو مليح للجسم. خير من القاصي وخير من واه نيشان. لا خير. وهادو هنايا خويا؟ هادو يديروا 90,000 كل. ايه 90,000 ما شاء الله شباب. هادو هما اللي قلت لي عليهم les bracelets كيما اللي كانوا لهيها. هادو هما ال bracelets، هادو هما القرميطات ب les bagues. هادو معك les bagues كيف كيف بنحاس. هادو oui هادو كامل بنحاس. ايه ما شاء الله. كيما هكا زعما شحال يديروا؟ يبدو من 150 لحتى 250. ما شاء الله يعطيك الصحة. لا عنده les modèles. هي بنحاس مخدومة. ايه motif وحده صح ما شاء الله. كاين ثاني هادو هما اللي يخدموا عندهم هما المجوهرات كيما نقولوا الفضة، يبيعوا ويشروا ثاني وتصليح المجوهرات. هي la page فيسبوك تاعها ولا numéro نتاع التليفون تاعها. هي la page تاعها la boutique de bijoux d'argent. تما هادي خويا هنا كاع فضة. كيما تخدم خويا غير la foire ولا عندك حانوت؟ في عين بيضاء. في عين بيضاء صح. غير هنايا تما. انا من باتنا حانوتي في عين بيضاء. هي حانوتك هنايا زعما في وهران. كيما الخواتم خيا هكا هادو تاع كل يوم، هادو زعما هكا شحال les modèles؟ هما كيما هادو تاعو 100,000 فيهم 2 غرامات. 100,000 صح تما بالغرام. ميزان. وهاد هكا سناسل واه كيف كيف تاعهم ميزان 65 غرام. هذا روطي تاع l'importation صح. تما كاين 200 كاين 300 كل زعما موديل وشحال. même les gourmettes كذلك. هكا يتاعو عند 180. واه وهادو كاع parure complet تاعو 450. 450. لقيت بلي تخدموا réparation ثاني يشرو. ان شاء الله. المهم تلقاو هكا عندها تاع الشاشة راه يلاه. ثاني عند هاد الخيمة هذا ولا اجود انواع المسك، هي لا اشهر العطور العالمية. عندها هنايا les parfums. ها ولا يعمر روايح سما كاع هما كاع les parfums تلقوهم عنده. ها ولا تلقوا عنده Coco Mademoiselle، تلقوا عنده لا شانيل، المهم كاع كلشي عنده. تاني عنده مسك الرومان، مسك الطهارة، كاع انواع المسك عندك. واه مسك التوت ثاني هما ولا راهم يديروها mélange شغلهم يخلطوه وتخلط دير هكا الخلطة تاع les parfums. خويا شحال تعمر هكا القرح؟ من 38 كيما الصغيرين هادو يدع مسك. المسك صح. واه وكاين تاع 40، واه 50، كاين تاع 60، صح، كاين تاع 75، تاع 80، 90، كاين تاع 100 على حسب ما تبغي. وكاين هكا الكبار. وكاين كبار كيما اللي يبغي حاجة نقولوا ما فيهاش testeur بزاف ثاني زعما على حسب ما يبغي ال client. هذا هنايا شوفوا هذا الاخ من جنوب افريقيا، هما حاط هادو يخدمهم هو. عنده هكا les porte-clés، كاين هادو تاني نوريهم لكم من الاخير. على ما هادي جو تاع زيطي هما راهم عنده الغاشي راه يخدم لهم في les bracelets، راه غير وحده سما ما قديتش نسقسيه. عندها هكا les cadres. هاد الخيمة ها ولا شوفوا راه حاط هنايا les broches. شحال قلت لي les broches خويا؟ كاع 10000. 3 ب 10000. 3 ب 20000. هما هاد les broches. صافي يجوا هاد les broches صح normalement ça y est. Normalement هادو les broches شوفوا normalement يجوا في الجوهر، يجوا normalement تاني des motifs هكا تاع بلايز. دوك نوريهم لكم لداخل. والجوهر خويا هكا جوهر لا الوحدة. هما لا عندهم تاني هكا الجوهر هذا تاع الشدة راه 400 الوحدة. Bon هو الشير ماش عارف parce que قال لي ما راهاش حاطه. هذا هو الاخر تاعكم، contact تاعكم، هذا ال contact تاعكم هذا هو. المهم هي la page فيسبوك انستغرام تاعهم سلطان جاسم، ها ولا numéro تاع التليفون. هما لا هادو هما كاع les modèles تاع les broches اللي راهم عنده. ولا هنايا كاين هنايا les jouets هنايا تاع الصغار. دوك نشوفو تاني هذا الطابله. كاين تاني هنايا هذا الطابله تاني راه عنده هنايا acier inoxydable خويا ولا و plaqué؟ كاع acier. هذا الطابله عنده acier inoxydable. Bon طابله ما غاديش نقول لكم les prix parce que مولاها ما راهش هنايا، تسمى غير نوريكم شراه عنده les modèles و ça y est. عندها ثاني هنايا هاد les motifs. كاين هنا تلقوا عندهم هاد المسكيات هنايا ها مالا. كاين هادو تاني قال لي acier ومانيش عارفه ربي العالم. والله كاين تاع acier هذوك 25. هذوك 25؟ لا تاع راسي. ايه وهادو الكبار شحال؟ 50000 هادو. شنو كشاف اللهم بارك هنا ياك هذاك هو الشباك فيه. زي راه كاين موديل même غدوه ولا ما غاديش ولا هذاك 11 ان شاء الله يشدوا شوية. رانا هنايا عند بيت العسل، ها ولا مناحل قادر، ها ولا المقر تاعهم في بومرداس الجزائر. ها راهم les numéros تاع التليفون تاعهم. هذا خويا عسل حره 100% كاع. ها ولا عندها العسل تاع البرتقال، عندها تاع الكاليتوس، كاين تاع العسل السدر، ها ولا بروبوليس، وعندها ثاني العسل تاع الجبل. كيما العسل اخويا كاع هما تجي كاع سومتهم كيف كيف انواع العسل، ولا كل واحد وسومته؟ البرتقال هو ارخص الانواع والسدر هو الاغلى. شحال كيما تاع البرتقال شحال، تاع السدر شحال؟ تاع البرتقال يدير 300 كيلو. 300 كيلو. واه تاع السدر يدير 650. 650. كما تاع كاليتوس هذا 450. والجبلي كذلك 450. ولا عندها هكا زيت الخروع، هاي لا دارت 15000. عندها ثاني كاين المسك، كاين ومسك الرمان، وزيت الحبة السوداء، كاين زيت الضرب، كاين ثاني هكا المسك الاسود. هي كيما هذه الاخرى الشهده تاع هذيك عسل بالشهده. عسل بالشهده، هاي لا عسل بالشهده راها 108000 هكا. عندها ثاني هكا هما حبوب الطالع، هاد البوقه الصغيرة 70000، وكاين هكا راه 130000 130000. عندها ثاني هذا المرهم، هذا مرهم طبيعي، هذا تاع هذا الجفاف تاع البشرة راه 30000. كاين ثاني الصابون تاع العسل، هذا الصابون مخدوم بالعسل راه 20000. وعندها ثاني العسل هذا تاع لبينه، ها ولا راه 120000. وكاين ثاني هكا ها ولا دبس التمر راه 35000. ثاني هنايا غير كملنا مع المنحله تاع كريم، دخلنا عند هذا الاخ هنايا، هم عندها هكا les accessoires، les cadeaux، عندها ثاني هكا les bracelets تاع النحاس. كيما خويا هكا هادو شحال تاع النحاس؟ 50. وعندها ثاني هكا les porte-clés، les porte-clés تلقوا تاع 20000، تاع كاين تاع ال cuir، كاين هكا تاع 30000 40000، كاين تاع 5000، كاين هكا les bracelets 20000، كاين هاد الموديل هكا هادو تاع صديقات ولا راهم 40. يعني شوفوا هذا كي شباب، ها voilà هادو شابين تاع وهران. وعندها ثاني هكا كيما نقولوا les cadeaux. كيما تسنسل خويا منا شحال هادو؟ 50. ها ولا 7 تاع places d'armes. هادو خويا هكا منا تاع الحجرة، واه شحال هادو؟ 20000. هما هادو هنا 20000. كاين هكا ثاني هادو تاع النحاس، هادو كاين 180، كاين 140000. هما لا شوفوا لي هاد الموديل. كيما خويا هادو هكا هادي 60000، هاي هادو تاع الديكور قدروا كسكاس صغيرة. تلقوا ثاني عندها هكا هادو تاع ال acier inoxydable، هادو شقوهم 20000 25000. هادو هكا خويا الصغار 20000 شابه، هادو راهم 20000. تلقوا ثاني هكا عندهم des porte-monnaies اللي تبغي دير cadeau لبوها ولا. كاين ثاني هكا هاد القدرات الصغار هادو كاع تاع الطير. هذا nougat plus 16، ها ولا هذا هنايا spécial غير الحلاوة. هاي عندها هذا القمح المقرمش، عندها هكا المارشميلو، كاين ثاني هذا المهم هاد الحلاوة هنايا، كاين ال nougat. لسه كيما هادي خويا فيها يجوا فيها كاع مكسرات. شكرا. كاين ثاني هادي، هاي لا هادي يجي فيها غير الكاوكاو، وكاين هادي ثاني المهم كيما هادي غير كيفها. هاي لا فيها اللوز، فيها القرقاع، شي فيها كاوكاو pistache ما شاء الله. علامة هذه كيما هكا هاد ال plat مع الحباب كاع لا يمكم على هاد ال plat ان شاء الله، تليموا على حاجة حلوة ان شاء الله. وكيما خويا هادو هنايا شحال الميزان؟ 100 غرام 15000. هنا ثاني كاين، ما عندكمش اسم هنايا؟ ماناش دايرين. المهم زعما معروفين هنايا بهاد les bouteilles dorées. هاي صاي. المهم هنايا هما لا كاع les parfums تلقوهم عندكم. même خويا دير هكا des mélanges. كاين des mélanges، كاين les parfums originaux، كاين les top qualité، كاين les parfums تاع الامارات، كاين بزاف des parfums، كاين المسك كاع الانواع تاع المسك، واه كاين البخارات، البخور، عندك ثاني البخور، كاين البخور، كاين البخارات، كاين les coffrets، كاين بزاف. مالا تلقوا عندنا ثاني مسك التوت، مسك الرومان، مسك الغزال الملكي، مسك الاسود الاصلي، مسك اليماني. عبالك كاين الانواع تاع المسك، la première fois نشوفهم عندك. كيما مسك الغزال الملكي هذا مانيش سامعه به. ما شاء الله مسك الغرام ما شاء الله. مازال راهم داخلين بزاف جدد. ان شاء الله ان شاء الله. المهم تقعدوا هنايا حتى normalement رانا قاعدين باذن الله حتى سبتمبر، حتى ما قلت la rentrée scolaire. هذه هي. توري لي خويا موديل تاع البخارات باش نوري لهم بلي عندك. هذه اللي تخدم بالجمر، هذه تاع الجمر، هذا تاع السعودية، original تاع السعودية. هذه خويا شحال دارت هكا؟ كيما هكا رانا دايرينها 2700. ايه 270. 270. كاين هكا، كاين ثاني هكا هذا الموديل. سلام. مازال راهم داخلين des modèles جدد. وعندك كيما عندك ال modèle électrique؟ électrique رانا جايبينهم، شو électrique يخسروا. زعما كيما تاع السعودية حنا نجيبوا حاجة identique للسعودية. واه كنت راه في البخور والبخارات parce que هما يخدموا كيما ما يخدموش بال électrique. صح. زعما تاع ال électrique تخسر لك تعاود تولي كيما هذه. بصح électrique هي تخدم بهذاك البخور اللي يجي كي الحشاوش ولا كيما هذاك. وكاين ثاني اللي يخدموك شغل بالزيت العطري. الزيت العطري هذا هو الزيت العطري. ما ننصحكش تخدمي بالزيت العطري parce que هو des produits chimiques ماشي كيما هو البخور يجي naturel. صاي صاي. الزيت العطري produit chimique تخاف يضر لك، يدير لك l'allergie ولا يدير لك. واه يعطيك الصحة. شكرا صحيت. شحال اختي الخواتم راهم؟ هادو هنايا acier؟ Acier. وكيما les bracelets هنايا. كل واحد ثاني وسومته. شحال هكا؟ 60 65 100 حتى 120. حتى 120. même ثاني تلقوا هنايا عندها les parures، كاين هكا مسيبات كيما هاد المسيبات plaqué. واه هادو plaqué كيما هادو الاخت هنايا فضة، هي فضة ثاني راه عندها هنايا les modèles تاع الفضة. وتلقوا هنا ثاني عندها les boucles هما. المهم حبيباتي لاول مرة تشوف قناتي نقول لك مرحبا بك حبيبتي، نورتيني. ما تنسيش تضغطي على زر الاشتراك، فعلي زر الجرس يوصلك اي جديد نحطه. ونرحب بك حبيباتي الغاليات اخواتي في الله، وين ما كنتوا من داخل ومن خارج الوطن، بلا ما ننسوا ثاني الجالية الجزائرية خارج الوطن، تحية كبيرة لكم، ربي يحفظكم، نشكركم على دعمكم ليا. ما تنسونيش بال j'aime وال commentaire و partage. بلا ما ننسوا ثاني اخوات من جنسيات اخرى ومن دول اخرى راهم يتفرجوني، نقول لكم ربي يحفظكم ان شاء الله ونشكركم بزاف بزاف بزاف. Bon à part الخيمات اللي راهم حاطين هنايا، نقول لكم بلي شوفوا تاني كاين تلقوا حاطين les crêpes، تلقوا تاني كيما هادو والت ديزني عندهم les crêpes، عندهم les frites هكا ب la sauce crispy bien épicée. عندكم هنا تاني les jus، كاين يخدموا حلوة الصوف، ال maïs، même تاني يخدموا تاني ال maïs هذاك اللي يجي طويل اللي يشوه، وكاين اللي غلوه في الماء وكاين اللي يشوه تاني. عندكم تاني هاد الخيمة التقليدية هادي مور المغرب يجيبوا فرقه هكا يغنوا. عندكم تاني هما لا عندهم كيما راكم تشوفوا مكسرات، مبسس، لاتاي، البراج، فطيره، المقرود. وكما راكم تشوفوا تاني ما شاء الله قاعدة شابه les familles. وتاني زعما شفت تما ما شاء الله محترمه، كاين عائلات، كاين تاني sécurité راهم دايرين تاني الكاميرات، وكاين تاني الالعاب للاطفال. كيما الالعاب تاع الاطفال عندكم كل لعبه وكيفاه، كاين تاع 10000، كاين تاع 20000، كاين حتى نتاع 30000. المهم انا هادو اللي كنت سقسيتو قالوا لي عليهم. وهذه الفعالية هذه اللي راكم تشوفوا فيها غادي تقعد ان شاء الله حتى القريبة la rentrée scolaire، يعني حتى سبتمبر ان شاء الله تقعد تما. Profitez كما قلت لكم هذه تنشط من 6 تاع العشية وروح. تما قبل 6 تلقوها خاوية تصفر، en plus القايله تما عندكم برد الحال كيما راكم تشوفوا هنايا. انا دخلت لها مع 6 تاع العشية، تما قعدت حتى زادت نشطت غاية، كي نشطت غاية ما 8 حتى مور 8:30 باش كيما نقولوا شورت منها. ويلا حبيباتي دوكا نخليكم كاع تشوفوا اش راه كاين فيها. كيما قلت لكم ثاني تلقوا ثاني les pizzas، كاين ثاني les jeux كاع الانواع. المهم مرحبا بكم ثاني، تبغوا تجيبوا عائلاتكم، تبغوا تجيبوا la famille تاعكم، تبغوا تجوا تعشوا هنا ثاني ما شاء الله كانت معمره الله يبارك. المهم حبيباتي تهلاو في رواحكم، تلاقاو ان شاء الله في جولة جديدة. ما تنسوش في اول تعليق مثبت تلقوا رابط تيك توك والانستغرام تاعي اللي غادي نحط لكم كاع les stories وكاع التصاوير اللي صورتهم تما وكاع اللقطات اللي كتبتهم تما، غتلقوهم في les stories تاعي في الانستغرام والفيديو في تيك توك. تهلاو في رواحكم، سلام.